الأستاذ هاشم العطار غني عن التعريف، الأمين العام لرابطة بيت العطار، وهو شقيق للفنان الكبير عطار العطار. من حسلت فات عمتت غطيها، يبقي يحمل العشر اشتاري. بيت السفر مكروه ربك سدني، بيت السفر مكروه ربك سدني، وحتى صديقي يقول لا نمشي، وحتى صديقي يقول لا نمشي، يا حمي العشرة اشتاليها غصبتش نشيلي ودارنا نخليها. استقاء شوية رجاء هدوء، أكو لقاء بسيط مع الأخ، يتفضل قول اسأل وأنا أجاوب. يا حبيبي يا حبيبي، إحنا في كل جمعة نقوم حفل كبير في مقر رابطتنا، هو أكبر تجمع ثقافي في قشرة المتنبي، مع إخوان الفنانين الأستاذ أبو عباس طعمة تميمي والأخ طعمة البهادي عفوا، الأستاذ مرتضى حبيبنا وصلاح واعضاء الفن، يعني اعضاء رابطه العطار. هو هدفنا رسالتنا واضحه العال، واسعاد الناس في هاي الساعتين الثلاثه نجي بيها هنا نقدم فن جميل، ونبقى محافظين على دائما الكرم، محافظين على تراثنا القيم، وننقل صور الرواد الكبار ما قدموه من فن اصيل وجميل، نبقى احنا ماشيين على مسيرتهم ان شاء الله. وتعرف انت اخويا قحطان فنان في ديار الغربه، ولذلك احنا اسسنا الرابطه حبا ببيت العطار، وعائله بيت العطار هي مو فقط قحطان، وانما الشهيده ليلى العطار هي بنت عمتي خليصي، وبنفس الوقت راح نصبر تمثال بجانب تمثال قحطان لنا ينصب في مقرنا هذا ان شاء الله، البحثين يشتغلوها هسه حاليا. ويعني انا ارحب بكل اخواننا الفنانين، واستاذ حميد يعني خليفه حبيبنا الفنان فاله حسن وحضوره، ومع اخواني الفنانين حبيبي الفراتي الجميل حبيبي الدكتور حبيبي، اصدقائنا المحبين استاذ حبيبي ظاهر العراقي حبيبنا، انا ممنونكم جدا واشكرك حبيبي جدا. أريد السعدية يا روحي حبيبي ما نشد عني، حبيب اللي ما نشد عنه ولا سال، حبيبي حبيبي حبيب اللي ما نشد عنه ولا سال، ودمع ما جرى الغيرة ضد بينا علي والناد قلبه حبيبي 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 ما انا
نشد عني لا نشد ولا سال ولا سال دمع ما جرى الغير دمعي عاشم تنبوه أحمد الدراج دوهود سنبوت وزر الخير ولا سال ولا سال هواكم لا مرض مني هواكم لا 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 مرض مني هواكم لا مرض مني ولا سل يبو يفرك ويكلف علي ابني نجيب ابني وابني طماعي على تل الرمل بسنا والله خالي المطالي قول العتب والعرب بسنا بس أنا شكل من تخل صاحب الظلم وعاتب يا أبو كل من تخل صاحب الظلم وعاتب ظليت أنا صدق ظليت أنا ظليت حبيب ظليت أنا بالشمس حاير صدق ظليت أنا بس يا ابو يا زاد جمال الحير وعير قلبي شلون العزيز يفهم عير جوه غصبا علي الليل انا ابو يا شوف شلون
علي مرة شوف شلون ارتف علي مرة شوف ارتف علي مرة صارت عشيرتي وياك مرة صارت عشيرتي وياك مرة سمرت بلي شهر لوزيت مرة سمرت مرة يا طلعي الله تكبر علينا الوعد ايوه يا حميد خيمت شدرت للي شهر وزيت مره هذا البيت تعب كله بجيب عايش صالحة وش نجيب اليوم تضبو علي الواحد انت حميد يا ابن انا بخدمتكم اليوم بجيتوني انا حنا بنغني بعد ولا غني روح ابوي.